شراره واللي جا في لا لوا 90 11 اللي خرج في افريل 1990 اللي يقول لك باللي لوبليغاسيون تاع هاد لاسيورونس لازم تكون في الكلوب. المسؤول احنا توجور نطرحوا سؤال شكون هو المسؤول على هذا لو بروبليم. كان اللي يقول لك المسؤولين على كرة القدم لي ريسبونسابل يقول لك سوا لي ديريجون ولا لو بريزيدون تاع الكلوب ولا لي جوار. القانون لا يحمي المغفلين على هاد لاباز هذه شغل سهلتها لي كي سهلتها لي قلت لي هكذايا من لاباز هذه نقول له باللي انا المسؤول على حسب واش راني نشوف انا ومام على حسب واش راني نشوفوا مام لي سبيسياليست يقول لك باللي المسؤول الاول هو اللاعب. انت الكونترا ديالك لازمك تعرف تقراه ولازمك على بالك واش كاين في الكونترا ديالك قبل ما تسني. اي بصح كاين مشكل لي جوار كاع ماشي كاع لي جوار يعرفوا يقراو. يقدر يجيب ناس ديجا ناس قاريه باش تفهم كونترا هكذا تاع دراهم والاخر وكذا ديجا سي فغي على بالنا الناس قاريه سي با ايفيدون. على بالنا بلي باش تقرا ان كونترا تقرا بيان تقرا كلمه بكلمه كلمه تقدر تكون عندها معنى كبير تقرا اونتر لي لين سي فغي مي تقدر تجيب معك الناس مختصين في هذا. يفوت تكون عندك ثقافه ثاني باش تعرف الشيء هذا. نقولوا يا خويا معليش مع جينيرالمون على بالك ثقافه محدوده وكاين ثقافه الله يبارك. دوك الا كان الواحد ماشي عيب عنده ثقافه محدوده ماشي عيب يقدر يجيب معاه الناس ماشي يسقسي يجيب معاه الناس اللي مختصين. باش تجيب معك ناس راهي ثقافه باش تجيك الريفلكس تاع تجيب معك ناس ثقافه جينيرالمون. ماشي كاع لي جوار عندهم ماناجر وماشي كاع لي جوار قاريين. مانيش نقول زعما لي جوار ماشي ملاح ولا باسكو لا بلوبار تاع لي جوار كي تلقاهم كاع سي دي كا سوسيو معايلين موكلين فاميليات معايشين فاميليات تاعهم ساكريفيا بزاف في حياته حبس المسيد الاخر الى ان طالون في الفوتبول ونجح فيه وسي ديفيسيل سي با ايفيدون باش يلحق يلعب في كلوب وكذا راهي مشوار طويل. كاين بزاف هذيك باك اش نهار تحكيو عليها كاين بزاف اللي كيكونوا في تسمى فلاش تاع جونيور يبداو يلعبوا في لي كومبيتيسيون انترميديير قبل ما يطلع الكلوب يغريوهم بالدراهم لي زونترينور كذا يلعبوا لهم لي ماتش بتشيبا لي ماتش دونك خلاص يوالف هذيك تاع دراهم يحبس هذاك الريتم تاع يفي اون كارير سبورتيف يولي خلاص بون سي سا الفوتبول اوسي بيان سور. دونك كيما نقول لكم هاد لي جوار انا جو بونس ميم ماناجر اللي حكيت عليه انت لي ماناجر في الجزائر سي كون ماناجر في الجزائر يعرف بريزيدون يعرف اونترينور الو عندي جوار نجيبه لك يلعب السلام عليكم. الماناجر سي ماناجمنت حاجه واحده اخرى. ماناجمنت تاع شاري طوموبيل والبائع عندنا بزاف سماسره في البلاد هذه بيان سور شغل يا با بها رانا مسمرين. كاين سي فغي كاين دي ماناجر في الجزائر بصح ما راهمش يخدموا باسكو يا دي جون لي سوا ديزون يتخبوا مور لو تيتر تاع ماناجر هو ماشي ماناجر. سي فغي ياك كاين دي ماناجر قراو وكاين اللي راحوا قراو في قانونيا بين المهنه تاع ماناجر في الفوتبول اسكو باينه كاين قانون يريغلومونت لو ماناجمنت فوتباليستيك اون الجيري اون اوروب وي ان اوروب سي على بالي اون تونيزي كاين ما كاينش في تونس سبيسياليزي في سبور ولا في كاين منهم اللي يجوا كاين اطار قانوني اسكو كاين اطار قانوني لمهنه ماناجر تاع الجوار بيان سور كاين ماناجر كان كاش ماناجر ما يديرلكش لا كاين الماناجر صح هذيك على بالنا بلي كيما كاين اللي الانترميت السمسار تاع الدار والسمسار تاع الطوموبيل هذو كاع كاين بصح قانونيا السمسار ما عندوش حق يكون سوف سي اون اجونس ايموبيليير كاين السمسار. نو يا دي ماناجر ما نخاف نكذب دابري روبورتاج الاخر اللي داروا بوخميا ما نخاف 64 ولا 68 ماناجر اللي معترفه بهم لا فيدراسيون دونك كاين كادر كي يخدم معاك على بالهم عمرو يخدم بصح هادو جوستومون الناس هاد اللي قرات وخدمت يا كاين هكذا دي ماناجر نعرفوهم يا سي فغي يخدموا بصح جينيرالمون لا راهم يخدموا بزاف مع لي جوار سون دي ماناجر شو اسمهم تقدر انت تعرف جوار عندك دي بون ريلاسيون معاه تجيبو يلعب في هذا الكلوب وانت تعرف لونترينور ولا تعرف بريزيدون لعب هذا الجوار وهذا يدي تشيبا وهذا يدي تشيبا وهي تمشي نورمال. دونك نعاودو نرجعوا لاشكاليه التامين من جديد واللي قلت كما قلنا تقدر انا كما نشوفوا انا ولا حتى مام لي سبيسياليست يقول لك باللي هذا لو بروبليم يرجع لا فوت تاع الجوار باسكو دي باكاع هذا دار على مام جوار ونزيدوا معاه مام الماناجر ولا عنده ماناجر باسكو كان جاي يقرب بيان كونترا ديالو ما يوقعش في هذا البروبليم. حنا سقسينا كلكو جوار وسقسينا سليم بومشرا وهشام شريف من ولدي طهران وسليم بومشرا من تاع هذا الحراش كان الرد تاعهم كما راح نشوف
هي مع هذه معلبه هي نورمالمون في اتحاد الحراش كاين لاسيرونس ما على باليش لا دافع ولا ما دافعش. المهم حنا في اتحاد الحراش زعما من يتبليس جوار ولا حاجه ما كاين اللي باش يريكيبيري ولا لي موان تاعو. كاين قلت لك كاين بزاف لي كرون جوار الاخر اللي حبسوا كاين اللي راك تشوف فيهم راهم حابسين راهم قاعدين كلش لا خدمه ما كان والو كان عندهم لاسيرونس تاعهم وداروا لهم من قبل كلش درك هما كاين هذيك تعاونهم شويه. دروك ملفات كما يقول لك دروك ليكيب السكرتير تاع ليكيب ولا ليكيب هو المتكلف بهاد الصوالح. انا دروك اوطون كو دي جوار مازال ما وصلنا حتى شيء. دروك مازال بوندون في هاد لا سيمان ان شاء الله يقولوا لنا ردوا لنا الخبر لا دفعات ولا مازال. في لا سيمان نورمالمون هذه باش يبان كلش باش نعرفوا لي دوسي لا دفعوا ولا مازال. دونك كاين دبانه يديرها حاله في البلاطو في لاسيرونس واقع ماشي في لا كاين دبانه يديرها حاله في البلاطو. اي ما سيري هذه جات معاك على بالك هذه جات معاك والله جات معاك قول والله جات معاك. دونك كيما شفتوا هما ملي جوار كيسقسيناهم ما على بالهمش واللي هما اللي راهم في الكلوب وما على بالهمش اسكو عندهم اسيرونس ولا ما عندهمش لاسيرونس. المشكل يبقى مطرح مشكلة الجوار ما على بالوش سي لي اسيوري ولا لا. باسكو ميم هو كي يروح يسني يشيرش با لاسيرونس يشيرش لارجون باسكو لي جوار اللي قبلوا شغل نقدروا نقولوا بالاكسبيريونس تاع لي جوار اللي جازوا قبلوا فهم باللي لاسيرونس ما تكزيستيش. دونك يقول كان جي بريفير نديهم دراهم غدوه كاش ما يصرى لي عندي باش نداوي روحي. ولا كيسيون اللي تبوزيها الجوار ما جبت له على الصالير ديالو تقول له راك تدي بزاف منا يقول لك خويا انا راح نلعب 3 سنين 4 الا كان لحقت لعبت 3 سنين ولا 4 يقول لك غدوه بليسير نحبس. يقول لك دونك انا جو بريفير جو بروفيت من هاد لا سيتوياسيون ندي دراهم ناخذ غدوه غير غدوه بعدين يحب بيتزيريا ولا حانوت تاع شاورما. بون انت كي قلت لي بيتزيريا ولا حانوت تاع شاورما جوستومون لي جوار خموا على لافنيير ديالهم ابري اون كا بليسير اللي ما نخموها ما نتمناوها لهمش ولا كيحبسوا لا كارير تاعهم كل واحد واش حاب يخدم. كاين الاول جمال الدين مصباح اللي ما راحوش يلعب بزاف مع ليكيب ناسيونال دونك كي كانوا في البرازيل كان يتعلم يسوق باش يخرج شوفير مره ما كي تحبس لا كارير كي تحبس لا كارير يخدم شوفير. ياسين ابعث له جمال الدين مصباح يقود السياره العجيبه. كيما راهوش يلعب دونك راه يوجد في روحو باش بلوتار يخدم شوفير يخدم ومحي الدين ان شاء الله راح يخدم معاه يخدم مع محي الدين. لا انت ما فهمتوش مسكين باسكو ما فهمتوش راه يدير سيدي يفوا بلو لوان كو شوفير واش بيك انت راه يحل الكلاب تاع الجولف تاعو او يتعلم لا باز تاع يشوف كاع لي ميتي قدامنا باش يعرف من بعد كيفاش. انا عندي النقص انت جاي قاعد شوفير عنده العطاء يلعب خم بعيد يولي زين يلعب الجولف في الجزائر. والله ما خممت لها شفتها باسكو انا خممت عليه ماهوش يلعب في ليكيب ناسيونال الكلوب ديالو يلعب. الناس اللي ما على بالهمش يا اون فيدراسيون دو جولف الجيريان ويبارتيسيبيو لي كومبيتيسيون انترناسيونال جوست هكذا يلعبوا بزاف في تونس داير رugby تاعنا الريغروبمون ديالهم اون فرونس كلش. لا هادو هنا يلعبوا في تونس تري سوفون تونس ولا المغرب مي اون اون فيدراسيون افيك دي شامبيون. يافي ان كلوب دافعين بنيان ومن بعد بون هما شايف الجولف. نو جو بارل با دو جولف. نو جو بارل دو جولف لو جولف جمال الدين مصباح لو جولف جو سوي تري سيريو اون فيدراسيون بصح هي دي جو هذا هذا خم على روحه وحده يحب يلعب الجولف عنده يحب يحل يا دوطر جوار تيلمون شغل سين فامي سوليداريتي بيناتهم قال لك حنا ممكن نحبسوا نخدموا كيف نشريو دو بياس كويزين ونقعدوا كاع قال لك حنا كاع نقعدوا كيف واللي هما لاعبي جمعيه وهران ابري الماتش تاع مع لا جي اس كا اللي ربحوا 2-0 اكتشفنا باللي احبابنا واعرين ويضمنوا لافنير تاعهم. ياسين ابعث او يحوس ياسين ان شاء الله تبعث ياسين مازال ما لقاهاش سناو يحوس ياسين تاع لي جوار تاع لازمو يشطحوا واش يديروا ما لقاهاش قال لك ما لقيتهاش.
فيستير عقليه لي فيستير دايره فيستير خويا نورمالمون ما تكشفهمش مساكن هكذا علاش كي شافونا زادوا بينوا الموهبه تاعهم بينوا باللي شغل ما يحبسوا عرب ايدول كاع راح يديروا عرب ايدول الجيريان ايدول ما كيحبسوا مداحات نورمال دوكا الله راح نختموا بسيريو. تفضل. ياسين ابراهيمي ميور جوار افريكان في لا ليغا. الله يبارك. ياسين ابراهيمي اللي لهذا العام يلعب في بورتو خيروه. ياسين ابعد كي نهضر ابعد. والله نشوفوا لي زيماج هذه في لا سيريموني اللي داروها اللي اورغانيزاتها ايتي اورغانيزي بار لا ليغا تاع الاسبان. لا ليغا اسبانيول. دونك وين خيروا ابراهيمي كاحسن لاعب افريقي في الشامبيون في البطوله الاسبانيه رغم انه يلعب هذا باش نذكروا دوك الناس تقول لك يلعب في البرتغال واش دار الاسبان باسكو هذه جات ابري لا سيزون تاع العام اللي فات 2013 2014 كي كان يلعب في اسبانيا كان يلعب مع الفريق غرناطه اللي هو غرناطه مع يبدا قبل ما يروح يبدا دونك ابري لابيل واش بيك لا كان معاه يبدا قبل ما يخلص كلش قبل ما يروح يبدا شغل لعب مع هلالي ومن بعد راح فهمت دوكا صح. ابراهيمي اللي دارين نقولوا تري بون سيزون مع غرناطه وين شفناه ماركا مام كونتر البارسا سيتي هذاك البيت واخر اللي خلاهم مام والله كان عنده دي باس ديسيزيف ونعاون بزاف ليكيب ديالو وعلى بالي بلا هضرت بزاف راك حابني نسكت. خلاص راني قلنا لكم بلي ابراهيمي ميور جوار افريكان في لا ليغا. كريستيانو ميور جوار وميور اتاكون نو ميسي خلاص مسكين. سيرجيو راموس احسن مدافع والاتليتيكو مدريد احسن فريق. راني كملت شو قسماتي بالك تحاوزني راني كملت وميرسي لا بروشين فوا نهار ثاني ان شاء الله ما باليش نجيب لكم ليسونسيال اني راح نجي جعدتها التكميله تاعك هكذا لنا شغل مزيان 15 مينوت بور لو مود لا فان خويا بون فوالا درنا 25 مينوت ديميسيون غير معاك صافي بوكو صافي بليزير صافي بوكو ليكيب انا نروح والله خير طلع في روحي شفنا معك زوج حاج مسخونين. بون بغيف ديريكتومون ندوزو لي ميديا تي في 5 موند رايحين تي في 5 موند تي في 5 مغرب ليبان الاخر رايحين يجيو يديروا ايميسيون هنايا في الجزائر بمناسبه الصالون الدولي للكتاب في الجزائر العاصمه و سي با لا بروميير اكسبيريونس كو تي في 5 في ايسي ان الجيري. اكزاكتومون مغرب اوريون اكسبريس حصه اللي بدات ان 2011 وهي تهتم بكل ما يتعلق في المغرب في الدول العربيه. دونك هذه الحصه اللي رايحه الدول العربيه اللي عندها ان فورت بريزونس دو كوميونيتي فرانكوفون اكزاكتومون. دونك هذه الحصه اللي رايحه تقوم بعدد خاص في لو سيلا في الجزائر الصالون الدولي للكتاب في الجزائر في طبعته اللي محسبينها شحال 19 واللي الاخر تاعو هذا العام هو نحن والكتاب السلوغان تاعهم نحن والكتاب اي لانفيتي دونور سي لي زاميريكان فوالا شركه 900 يكتبوا صح سيريو يعني نقصر فوالا ما زدتش عليها راه يكتبوا ماشي يلعبوا بالو تفهموا مليح فوالا واليوم كانت دونك العدد اليوم سي لوفيرتور اوز اوفيسيال وغدوه لوفيرتور او بوبليك اكزاكتومون. دونك العدد الاول تاع مغرب اوريون اكسبريس رايح بون يتسجل لو 31 اكتوبر باش يتم بثو لو 2 نوفمبر ا 14h اور باريزيان. دونك سكي كل واحد يحسب ديكالاج تاعو وحده معليش دونك لا انا لا ميم اور دوكا سي بون خلاص عاد خلاص عاودنا ولينا كيف 14h وكاين 20h rediffusion. Rediffusion. Donc Mohamed Qassi va réaliser une émission au cœur du Sila, التما الداخل. دونك وين رايح يكونوا عنده ضيوف ولا ضيوف تاع الساحه الثقافيه الجزائريه سورتو الكتاب اللي يكتبوا باللغه الفرنسيه. دونك لي زوتور ديكسبرسيون الكتاب باش يديروا الكتاب عاد راك يكتبوا لك على سعدك هذا زعما ما حبيتش نقولها اون فرونسي خليه الكتاب فوالا لي زوتور ديكسبرسيون فرانكوفون سلمين ومكتفين من بينهم هاجر ماشي انا ماشي انا هاجر بالي اوتور تاع تروتار ريكوي دو نوفيل اللي هي تكون للمح محي الدين اللي هي
oui. الكاتبة فوالا C'est ma cousine. فوالا أيوة. نعم. نكر ديريكت Oui, la قولي لي انا قولي انا Donc il y aura Sofia et Soumia Je suppose que c'est pas son vrai nom. C'est un C'est nom. Qadi Hanifi. Qadi Hanifi. Voilà, donc son vrai Hajar, nom. Hajar C'est le comment nom Hajar d'écrivain. Bali. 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 Hajar Bali, c'est son nom d'emprunt. Oui. D'accord. Donc, il y a Safia et Soumia Ourizqi qui sont bédéistes. Donc, ils seront l'invité de Mohamed Qassi. Zola, auteur de manga aussi, Sadira an الازهري الابطر édition الازهري تانيت كاين ايضا لوتور سمير تومي دونك الانيماتور تاع مغرب اكسبريس مغرب اوريون اكسبريس محمد قاسي يدير ان ريبورتاج على لي كوليس تاع ليميسيون بابي بافار بريزونتي بار يوسف سايح sur la chaîne 3 اللي تتعلق بكل ما هو قناه الثالثه للاذاعه الوطنيه الناطقه باللغه الفرنسيه الفرنسيه داكور دونك بابي بافار بابي بافار c'est une émission littéraire exactement يوسف سايح. دونك بور سيت ايميسيون سبيسيال سيلا رايحي تكون بالتنسيق مع التلفزيون الوطني ولا التلفزيون الجزائري سورتو ان ماتيير دابوي تكنيك اي لوجيستيك. التجربه اللي جاز ديجا 2012 اللي تحدثت عليها دونك تجربه تاع 2012 في مناسبه خمسينيه الاستقلال. نعم اللي نعاودوا نحكيو عليها فيما بعد. لا تو سويت تو سويت دونك ما نساوش باللي هاد التجربه ماشي الاولى ستادير تاع السيلا اليوم باسكو ان 2012 كان انجاز اون ايميسيون سبيسيال 50e anniversaire de l'indépendance وين سيت اون ايميسيون دو 55 مينوت من خلالها محمد قاسي راح تلاقى بدي الجيريان ولا لا نوفيل جينيراسيون تاع الجزائر اليوم دونك نشوفوا جوست ان بتيت اكستري ونعاودوا نقولوا. Comment ça s'est passé à Cannes, Adila? On était très heureux d'être à Cannes parce que vraiment pour nous c'était très important et très précieux de pouvoir présenter un film algérien et très rare surtout. Alors ça c'est un dessin qui est pour moi, Ariles, spécialement. Voilà, signé Aynouch. Voilà, c'est un collector que je vais garder 50 ans après l'indépendance. L'Algérie est visitée par TV5 Monde. Faites comme chez moi. N'oubliez pas que vous êtes chez vous. Et il faut garder espoir, voilà. Vous venez parfois peindre ici, Mouna, c'est un lieu qui vous inspire? Oui, je viens très souvent ici pour faire des croquis, des peintures. C'est vrai que c'est un lieu très atypique, en pleine ville comme ça, donc c'est un endroit qui m'inspire beaucoup, c'est vrai. Alors, les paysages vous inspirent, les régions d'Algérie hein, également, notamment le Sahara, Mouna. Exactement, la dernière exposition portait sur un voyage que j'ai fait au Sahara. Et ça retrace un petit peu tous les rituels et toute la culture algérienne. Voilà, des artistes algériens dans différents domaines. Oui, je fais artiste peintre, comédienne. Je fais même, c'est-à-dire même le reportage ou l'émission spéciale cinquantenaire de l'indépendance, qui est appuyée par des reportages qui m'a chauffé. Voilà, des reportages et des portraits. Qui m'a le portrait de Yassine, le créateur de T-shirt, qui est fan de manga à la Kulihal, et le portrait. Voilà, le portrait de Khira Boukhari, la plus jeune députée في الجزائر. دونك هاد لي بورتري ولا هاد لي ريبورتاج نذكروا باللي كانوا من انجاز التلفزيون الجزائري لا ريداكسيون تاع كانال الجيري وين كانت ايضا كان ان اوتر بورتري sur une autre femme qui s'appelle حنان عبدو une femme d'affaires. C'est-à-dire كيفاش تقدر تكونسيلي بين الدار و لو موند دي زافير فوالا هنايا في الجزائر. دونك ما نساوش انه قناه تي في 5 موند هي قناه bien sûr c'est un espace d'expression pluriel qui s'ouvre sur toutes les cultures voilà selon justement surtout la culture francophone. Donc bien sûr برامج متنوعه cinéma, fiction, documentaire, des programmes destinés aux jeunes, plus l'actualité
في le monde كامل. Donc bien sûr les programmes adaptés qui m'a les décalage horaire et تاني تيقول لك باللي نسبة المشاهدات توصل ل 55 مليون مشاهد une moyenne تاع هكذاك ماشي في الجزائر تاع الاسبوع لا ماشي في لا ماشي في الجزائر. دونك القناة هذه اليوم راهي تنافس لي ريزو مونديو دو تيليفزيون كيما MTV et CNN وبيان سور كانوا كما نقول لك تجديد ولا مواكبه لتكنولوجيات الاعلام والاتصال. دونك اون ويب تي في c'est-à-dire une télé internet à thème, c'est-à-dire la thématique c'est la jeunesse, plus justement application في الموبيل. donc تقدر تشاهد القناة TV5 voilà via mobile, voilà plus une forte présence sur les réseaux sociaux. parce que يخدموا نورمال. Pardon? يخدموا نورمال هم على بها. Normal. Dans la logique, c'est pour ça qu'ils sont présents sur les réseaux sociaux, sur les applications. C'est vrai. Donc, نذكر برك أنه c'est-à-dire l'émission destinée au cinquantenaire de l'indépendance اللي تندرت en 2012 تحصلت على جائزة en 2013 جائزة laurier de la télévision et la radio. تم في فرنسا. في فرنسا. Voilà. Plus le prix méditerranéen de journalisme à travers une émission le dialogue entre les cultures اللي تندارت في تونس en 2011. Voilà. مع الثورات العربية ثورة ياسمين. TV5 مون سي ما باش شكون يشوفها؟ تشوفها أنت حسن TV5 كنت نشوفها. شو كنت نشوف باش ما نكذبش كنت نشوف الصباح كانوا يجوزوا كانت في ايميسيون اللي تحكي على لي سي دي جداد تاع لي جو لي سي دي جداد فيفا 2000 بون هذاك ماشي 2014 2009 2010 شوف هذا واش كنت نشوف سينون بابا يشوفها TV5 بصح علاش دوك ما كنتش تشوف؟ دوك علاش ما نشوف؟ راك تخدم بزاف ما عنديش الوقت ما عنديش الوقت باسكو نهار يكون عندي وقت نشوف ماتش نورمال تما ما عنديش الوقت ما عنديش الوقت ما حدين نو TV5 نو TV5 non. يكونوا دي روبورتاج هذه TV5 c'est l'illustration parfaite تاع l'application d'une politique à grande échelle parce que TV5 القناة le groupe TV5 déjà c'est un groupe médiatique TV5 تابع الفكرة تاع نشر الثقافة الفرنسية في العالم. Et donc c'est en partie il y a beaucoup d'investissements publics في TV5. Il récupère les émissions de France Télévisions, sans exception, pour des rediffusions. Il s'adresse les pays où ils يهضروا اللغة الفرنسية comme deuxième langue ou comme première langue. Donc نلقاهم في الكيباك في لبنان في المغرب في افريقيا. شوقي كي قلت على المغرب يافي مام TV5 مغرب اللي بدات ومام كانت مازال نو اللي كان من بعد ماشي من بعد دوك سي دي كانو ديفوزيون كاين وحده TV5 موند وكاين TV5 اوروب Afrique, je crois, ou Europe, je sais pas quoi. وحده Orient, Maghreb. هكذا باش يقيسوا كاع شرائح كنت نشوفها كي نهار علاش la différence في les fréquences c'est la programmation. Ils programment en fonction des fuseaux horaires تاع les pays auxquels ils sont destinés. Mais des fois تاع sur le même programme sur deux chaînes تاع le même programme, mais des fois تلقى deux programmes différents parce que c'est en fonction de l'horaire de c'est-à-dire que c'est toute une stratégie derrière qui a fait que le média هذا existe. ونقدروا ناخذوا احنا طريقه العمل تاعهم كمثال هي نقدروا ناخذوها كمثال في القناه الجزائريه تاعنا الوطنيه كيفاش راهي حابه تخدم c'est-à-dire il y a l'exemple تاع France Télévisions un groupe public médiatique mais il y a aussi l'exemple TV5. C'est-à-dire c'est pas le France Télévisions n'est pas le seul exemple. Il y a l'exemple TV5. نقدروا احنا يكون عندنا قناه هكذا on imagine avoir une grande chaîne publique. On a des spécificités pour des petites chaînes ou des chaînes locales qui font un programme qui est diffusé sur la public, qui a une petite diffusion à hauteur locale ou la haja. C'est très bien. Et TV5 c'est le concurrent, c'est en fait ce que les Français ont mis en place pour concurrencer la BBC, CNN. Les Homa, c'est porteur de la langue anglaise. C'est des chaînes qui défendent les anglo-saxons et la culture anglo-saxonne. C'est pour ça qu'il y a TV5 aussi. نعرفوا اكوا سا سير لا ديرنيير نقولوا احنا الخطوه الاخرى اللي داروها شراو لي شامبيونات تاع نشفا يا 2 3 4 شراو شامبيونات تاع الجزائر تاع المروك تاع تونس جوست بور يزيدوا ياتيريو لاتونسيون تاع سي نورمال
باش لو دي بلو سبور فوتبول لي مغربان بلوتو كاع معروفين بلي يحبوا الفوتبول ويتنفسوا فوتبول. TV5 Monde Orient toujours à travers الحصة Maghreb Orient Express présenté par Mohamed Qassi اقتربت من واحد فينا. هنا وقعد هنا واحد زوج وي مي بون كاين انا رايحين نشوفوا واحد نخدم معاهم داكوغ انا جابوها هكذا كتقدر نخدموها بيناتهم. التروازيام اللي ما كنشوفوش راح تجوز انت بصح كان يخدم معاهم كي تولي نعاود نقول لك شكون. داكوغ دونك نشوفوا ان ايماج خير. Oui, parce que là c'est à mon tour de faire une interview. Moi, alors vous venez de présenter votre émission. Excuse-moi. Tu me dis tu, s'il te plaît, parce que moi les vous là c'est pas mon truc. Bon alors exceptionnellement ça sera dessus. Tu viens de présenter ton émission Kelma Kelma. Alors j'ai eu du mal à la traduire en fait, hein, mot à mot après mot. Et j'ai trouvé, je pense, tu seras d'accord, c'est plutôt du coq à l'âne. Pourquoi du coq à l'âne, expression française? Ben c'est un changement de situation. C'est que je peux te parler de la mort de ton grand-père et deuxième question, enchaîner avec quelque chose qui n'a rien à voir. Alors là, tu viens d'interviewer un footballeur du championnat algérien. Un mondialiste. Un mondialiste. Il a participé à la Coupe du Monde 2010. Hein. Oui. C'était en Afrique du Sud. Pourquoi un footballeur aujourd'hui, par exemple? Comment vous choisissez vos invités? C'est au gré de l'actualité? Ben non, c'est plus parce que j'ai eu son numéro de téléphone. Ben j'ai eu son numéro. Une star, alors c'est ça. Ben tu connais les stars. Alors t'es dans le showbiz. Ben, showbiz algérien, c'est pas vraiment showbiz. Ouais. Alors tu as deux expressions, tu me l'as dit d'ailleurs au début de l'interview. Oui. C'est ça va, la base, donc est-ce que ça va mon frère, mais plutôt dans le sens mon pote. Oui. Hein. Et la deuxième c'est rester connecté. Voilà, c'était Mohamed Bounourez. كان سمعنا. وي كان سمع. هزمو شاف. ما كانش يخدم بزاف. كان يخدم كلمة بكلمة. يعصر مخو دوك يعصر مخو. كان يخدم كلمة بكلمة. Et justement, Mohamed Qassi, à travers toujours l'émission spéciale 50e anniversaire de l'indépendance de l'Algérie, كان تطرق لثورة الربيع العربي، c'est-à-dire مقارنة ثورة الربيع العربي في تونس في البلدان العربية. دار مقارنه قال لهم في الجزائر كاين ثوره في مجال الاعلام وقصد بها سي لي ويب لا ويب تي في اللي كان اللي كان يخدم فيها محمد بونوغاز اللي كان يخدم فيها شكون على باسكو ريبورتاج باسكو كان في الريبورتاج باسكو شفنا في الريبورتاج الميكرو تاع لا ويب سي بور سا كو جي دي سا فوالا لازم نفهمكم كلش شكون اللي كانوا معاه سي لا غروند كيسيون اي جوستومون راني نستنى فيها شكون قلت لي كاين شكون بونوغاز كاين ثلاثه قلنا زوج واحد اخرين دونك شكون هما الزوج الاخرين لا دوزيام مجوسيف ولا مجوسيف سيتي مدير سيتي مدير القسم الرياضي اللي مازالوا ماشي سيتي مازالوا مدير القسم الرياضي لا الوقت هذاك شغل كان في الوقت هذا مازالوا هو اي والتروازيام دوزيام ريسبونسابل تاع دوزيام ريسبونسابل تاع سيرفيس دي سبور واللي هو حفيد اللي كان مراسل تاع تي في 5 هنا في الجزائر داكور مي اون لا با في رياض دونك رياض دي تورنا كان يخدم عندهم رياض دي تورنا معاهم بعد رياض دي تورنا كان مراسل لتي في 5 في الجزائر دونك غدوه تورنا فضل الحفيد اللي نحيوه غدوه تورناج تاع مغرب اورينت اكسبريس في صالون انترناسيونال دو ليفر في صالون دولي للكتاب بالجزائر العاصمه الطبعة 19 تحت شعار نحن والكتاب فوالا سي دي سي بون سي فيني جوز الجهه الاخرى ماشي عنده لا بغيتو الا بغيت نحبس نهضر سا ديبون سي تو فو با اون با غير دور دخلوا ما حبش برك معرض الكتاب راح يكون فيه غروند بارتي للاطفال اسكت دراري صغار والله غير انا نشبر سيريوزمون صباح سمعتها في لا راديو خلينا باش نبين لهم بلي محيدين دونك انت اليوم معك ميتي جديد فوالا كيما في الميتي تاع البارح يهمكم التخصص ولا سبيسياليتي هذه اللي كيما قلنا الصيانه الصناعيه ليكيب دو دوغا راحت المعهد الوطني متخصص في التكوين المهني والتمهين عبد القادر متوك بوليو كيما خليت الورقه تاعك تاع بريزونطاسيون تاع البارح عاود جبتها اليوم سي بيان ستار نو لا بريمير باج ماشي لا دوزيام معليش لا بريمير عاود جبتها البارح نشوفوا لي زيماج هادو مع ميم الورقه تاع البارح شطب منها غير كوبي سمارتي واش تاع البارح تاع البارح ميم الورقه تاع البارح شطب منها ديروا ماركه نورمال يبانوا كاع تاع البارح عمرها شغل كيما تاع البارح شطب برك واش قال البارح شطبوا نحاب باش ما يعاودوش اليوم بدل غير الاسم تاع السونتر بدل لا سبيسياليتي السونتر كيف ما تبدلش هذيك الورقه شوف علي بروبر
خلينا نروح نشوف وين كنت خلينا. دونك شوفوا مع الاستاذ رزيق ربيح اللي هو الاستاذ المتخصص في الصيانه الصناعيه، ونشوفوا ثاني راي المتربصين كما العاده اللي حكاو لنا على الاختصاص هذا والاختيار تاعهم للصيانه الصناعيه. يا اخوانا كيما نقولوا من بكري قلبي نحب الصيانه هذه، نحب المانتونونس ونخلط كذا في بزاف صوالح شغل ملي كنت صغير، وين نصيب مفاتح وين نصيب كذا نخدم. عندي رغبه لهذا التخصص لكي انمي رغباتي، وحبيت اخدم في سوق العمل، لان في سوق العمل كاين كثير يحتاجوا هذه التخصص الصيانه الصناعيه. سقسيت سقسيت كاع لا سبيسياليتي قالوا لي مليحه، سي سبيسياليتي بروميتونت. الصيانه الصناعيه التركيب والتجهيز المركبات، كيفاش نركبوا نديروا مونتاج ديمونتاج، كيفاش نمونطو مثلا موتور ولا اون ماشين. مانتو سان سيريال هذه سي لونسومبل دي زاكسيون بيرميتون ايتابلير ان ايتا بون فونكسيونمون، من بينها مونتاج ميكانيك، كاين مونتاج ميكانيك، مونتاج الكتريك. جي باري مون باك، سيتي طريق باش نروح ندير شويه تخصص مليح pour rentrer dans le monde du travail. في الاول كي بدينا صح كاين دي ديفيكولتي باسكو لا سبيسياليتي في الليسي ماشي كيف مع الانستيتو، وكي اميليورينا شويه الحمد لله. نعرفوا ديفينيسيون تاع موتور، ومن بعد كومون ديبوزي الموتور، ومن بعد نهبطوا الموتور تاعنا سيغ لو تير. اليوم درنا كومباريزون انتر موتور ايسونس موتور ديازل باش نعرفوا كاع موتور ديازل واش فيه، ومن بعد نديروا ديمونتاج تاع موتور ايسونس موتور ديازل. باسكو من بعد هذا الانسان كي يقدر يروح الشركه ولا يروح التمهين تاعو باش يخدم في الشركه تاعو، امام توك شغل يعرف ديمونتاج، يعرف المونتاج ديمونتاج. تعلمت بزاف صوالح كيما الموتور هذا اللي راك تشوف فيه، تعلمت دوكا كيفاش نديمونطيه نعاود نمونطيه. دوكا انا الطوموبيل تاعي ما نديرش ميكانيسي، انا نخدمها. دوكا عندي ايدي ماشينا كيفاش تمشي في الوزين. بون avec mes collègues avec les études avec le temps راني مليح، راني نتعلموا حوايج درجه بدرجه كما يقول لك. لازم يتبع يتبع الاستاذ، ميم طونك شغل يدير ستاج تاعو يسقسي يدير لا ريشيرش تاعو. عندنا مشروع ان شاء الله باسكو حنا عندنا شغل الدبلوم هذا تاعها معترف به دوليا. انا نهرب ديجا الهربه الخليج، دوكا المعيشه كاع تكره في الخليج. ان شاء الله كاين مشروع ان شاء الله، وعاد ما زلنا هنا في الجزائر ولا في اليمن؟ والله ما على بالناش مازال في اليمن وفي الجزائر. لا في سي ان ديفي il faut le relever. دونك صعيبه ولا ماشي صعيبه، جو ريليف لي ديفي. كاينين حاجات بالك ما نعرفوهمش، لازم يفو بوسي بور افوار لو سافوار. Voilà, qui m'a chifna pendant la formation, le stagiaire a étalé les éléments de la maintenance industrielle, donc des modules. Le stagiaire, généralement, المتربصين تاعنا ما على بالهم شنو راح يخدموا، واش من سيكتور، دونك لو ميتي هذا ولا واش راح يخدم المتربص نقدروا نلقوه في مصانع دو برودكسيون. Ça dépend واش لا برودكسيون. هضرنا مع السميد مقبل، قادره تكون سميد، قادره تكون فرينه. Voilà, exactement. Donc des installations de gazeuse. Donc c'est des machines ou là c'est des robots, ça peut être un robot. Donc c'est les installations de production. قادر يكون في le secteur تاع tout ce qui est équipement de transport. Donc سيارات، طائرات، بواخر. كيما الاخر قالك نخدم طوموبيل تاعي وحدي ميكانيسيان، نخدم طوموبيل تاعي وحدي. Exactement. Donc tout ce qui est mécanique كيما في l'usine ولا في المصنع، الهدف يعني تاع le technicien supérieur هو éviter des pannes. ايفيتي دي بان، قبل ما تكون لا بان لازم هو يتوقع، سما جور بتعبير اخر لازم يكون شواف.
قبل ما تكون لابان لازم يعرف هذه غادي تحوس تكون على لابان. الكتاب، انت تحوس على الشواف. والله يا خويا عجبتوني. تسمى لازم يعرف باللي تحوس على لاسيرونس. الله راكو هايلين. Et c'est pour ça لازم un contrôle, surveillance, لازم l'entretien, surtout l'entretien pour éviter ce genre de panne. تسمى كي نكونوا في مصنع تكون اون بان راح تنقص لا برودكسيون، راح المصنع كاع يحبس. Et c'est pareil